عليا انا ما راش. بعيد. لا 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 لا، اذا حفيظ راك تدخل كلي راك مسؤول تاع الاتحاديه. خليوا الاستقرار. خلي الاستقرار. كما اللي ما خليتوش من قبل، ودوك راح تخليوا الاستقرار، خلي الاستقرار، الله يسهل حفيظ. ما تشخصش ما تشخصش، انا مانيش نشخص ومانيش نقصدك، وانا نعرف واش نقول وانت عارف واش راني نقول يا شيخ. لا لا. مع احترامي لك وتقديري، مع احترامي لك وتقديري، انا ما قصدتكش، ولكن في تصفية حسابات واللي حس ما عندي حتى حسابات معك حفيظ. وما نخافش نقول لك اي حاجة في وجهك، ما نخافش ما نخافش نقول لك اي حاجه. حتى انا ما نخافش منك يا حفيظ، ما نخافش نقول لك، وانت ما عندك حتى دخل المفروض في هذا. حاشا حاشا يا شيخ، يا شيخ انت خلينا حفيظ، حفيظ ما عندك وش انت وش الدور تاعك في الاتحاد؟ ما هو الدور تاعك في الاتحاد؟ والناس شجعوك، والناس شجعوك، والناس انتقدوك، ودافعنا عليك في ظروف ما تعرف التاريخ جيدا. ما دافعتش عليا.